السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نتكلم على كيفاش نكريي واحد لونتيتي وبعد لي زانفورماسيون متعلقه بلونتيتي. أه لونتيتي في اي بروجي كيكون عندنا مثلا دي اي بروجي اللي كيتسيب بالاورينتي اوبجي. كيكونوا لي زيليمون دو باز هما لي زونتيتي. مثلا غنبغيو نديرو واحد الباز طوني مثلا لواحد مثلا المرجان. كنقسمو داك لي مثلا مرجان غنجيو نهضروا عليه. غنديرو مثلا لي برودوي. شنو هما لي برودوي اللي كيتباعوا في مرجان؟ عندي هادوك لي برودوي غادي نجمعوهم في واحد لونتيتي غنسميوها مثلا بروداكت. مثلا لي زوتيليزاتور اللي سواء بعض المرات مثلا كيقول لك غنديروا واحد القرعه، ولا مثلا الا شريتي هاد التريتمون باش حنايا مثلا كنونجستريو ديك ليوتيليزاتور في الباز دوني باش من بعد كيكون عندنا السيرفيس ابري فونت، ولا مثلا كنسويفيو لي كريدي ديال ديك الكليون عندنا في مرجان مثلا. يعني خص يكون عندنا واحد لونتيتي سميتها كليون، واحد لونتيتي سميتها فونت، واحد لونتيتي سميتها مثلا سويفي ابري فونت. كل تريتمون كوموند باغ اكزومبل، كل تريتمون اولا كنحاولوا نقسموا ديك لونتربريز ديالنا اولا داك البروجي ديالنا سو فورم دي زونتيتي. نتمنى نكون وصلت الفكره. يعني دائما لورينتي اوبجي هو هذا. كيكون عندنا مثلا واحد البروجي اولا معمل بغينا نديرو ليه واحد لا كونسيبسيون، كنقسموه سو فورم دي زونتيتي وكنحاولوا نديرو لا كومونيكاسيون بين هاد لي زونتيتي. مثلا في هاد ليكزامبل اللي غادي ندير انا غندير واحد لونتيتي سميتها بروداكت اللي هي برودوي. دائما اول حاجه كنبداو في لي زونتيتي عندنا دو فورم، سوا غادي نكريوها بالكومبوزر، وفي هاد الحاله راه الريبوزيتوري كيتكريا اوتوماتيكمون وكيكون عندنا كاع لي زيليمون اللي يمكن نبداو بهم مثلا البروجي. في البرودكت ريبوزيتوري كنلقاو هنا، كنلقاو مثلا فيند اول، فيند باي وفيند وان باي. يعني كاع دوك لي زاكسيون لي ريبيتيتيف كنلقاوهم بري ديفيني في مثلا اون كرييت واحد لونتيتي سميتها بروداكت كنلقى واحد ريبوزيتوري سميتو بروداكت ريبوزيتوري. انايا كرييت لونتيتي بروداكت مانيوالمون، يعني انا اللي كرييتها. مشيت اونتيتي ودرت نيو فايل سميتها بروداكت بوين بي اش بي، ومن بعد مشيت الريبو ودرت بروداكت ريبوزيتوري. في هذه الحاله ما كيعطيني والو. لافونتاج ديال انك كتكريي فيا كومبوزر لونتيتي ان هادشي مثلا كامل كاع داكشي اللي بري ديفيني اللي بار ديفولت باغ ديفو كنلقاوه ديجا كاين. حنا كنزيدو غير لي زيليمون اللي بغينا نكاستوميزيوهم، يعني لي زيليمون اللي حنا بغينا نزيدوهم على داكشي اللي هو بري ديفيني. اما لما درتهاش راه خصني نكتب كلشي بيدي. المهم من بعد غادي نشرحو كيفاش نكرييو في لا كرياسيون السيت. غادي نوريكم كيفاش تكرييو بالكومبوزر لان غادي نخدمو به بزاف. بالنسبه لهنا شنو درت؟ جبت لكم مثلا انايا لونتيتي، انايا مثلا البرودكت درتو ديريكتومون في السي ار سي. سي ار سي اونتيتي برودكت، عاوتاني سي ار سي ريبوزيتوري برودكت ريبوزيتوري. ديما الريبوزيتوري كيسالي مثلا بالريبو، والاونتيتي راه كتسالى ديريكت كتسالى بالسميه ديالها. مثلا برودكت بون بي اش بي، ما كايناش برودكت اونتيتي برودكت. مثلا انا كون كان عندي واحد البندل ولا بلوجين سميتو فونت، راه غادي ندير سي اس سي. هذا غير كيوريك لومبلاسمون. و سلاش هذيك تعني انه كومونتير. يعني الا كان عندك سي اس سي مثلا اونتيتي لا، الا كان عندك سي اس سي فونت بندل اونتيتي وسط من لونتيتي برودكت، كنجيو كنديرو نيم سبيس هو اب، بحال هاد اب هي اللي كنعوضو بها هاد البارتي سي اس سي. ومن بعد فونت بندل، ومن بعد اونتيتي. والسميه راه ديجا راه كنتها ديجا في برودكت بون بي اش بي، ما تحتاجوش نديروها هنا لان كنعطي النيم سبيس هو لومبلاسمون اللي فيه ديك الكلاس ديالي. يعني ما نحتاجش نكتب الكلاس ديالي لان لومبلاسمون فين كاينه هو اونتيتي اللي وسط مثلا فونت بندل. الا كان بحال الحاله ديالي
عندي لونتيتي ديريكت من بعد السي ار سي كنحيد هاد فونت بندل كيكون عندي نيم سبيس هو اب سلاش اونتيتي. هذا الدوكترين الا كرييت لونتيتي فيا كومبوزر راه الدوكترين كيكون مكتوب ديجا في الفيشي ديالي يوز دوكترين اويريم مابين از اويريم. هذه كتسمى بحال واحد الالياس او الابريفياسيون، يعني هاد الدوكترين اويريم مابين عنواني هو الاويريم از اويريم، يعني السميه ديالو هي اويريم ابريفياسيون. اويريم كتعني اوبجيكت ريليشن مابين، يعني الدور ديال الدوكترين هو اللي كيسمح ليا نكريي لي زونتيتي. هادشي ها هو اللي كنكريي لي زونتيتي فيا لو سيرفيس دوكترين. ثاني حاجه كيسمح ليا ندير لا مانيبيولاسيون ولا كومونيكاسيون افيك لا باز دوني، يعني هاد البارتي برودكت ريبوزيتوري الدور ديالها هي اللي كتسمح ليا انني نتحكم في هاد لا كلاس او هاد لونتيتي اللي هي برودكت، زائد يكون عندي كومونيكاسيون مع لا باز دوني. يعني نبقى نقول لي مثلا نقول لباز دوني جيبي ليا تو لي برودوي، اولا افيشي لي هاد البرودوي، اولا شونجي ليا هاد البرودوي، اولا اجوتي لي هاد البرودوي. توت لي تريتمون توت لا كومونيكاسيون المانيبيولاسيون اللي كتكون في الباز دوني كدار مثلا بارابور ان نونتيتي اللي هي برودكت كدار في البرودكت ريبوزيتوري. هذا هو الدور ديال الدوكترين. ولافونتاج ديال ان نخدمو بالبرودكت ريبوزيتوري اننا نديرو لي روكيت بي اش بي هو اولا في سيمفوني لي روكيت فيا الكويري بويلدر اولا الكيو ام. في الغالب كنخدمو بالكيو بي ولا الكويري بويلدر. الدور ديالو هو ان ما كتبقاش عندنا مشكل مع لا باز دوني، يعني انا درت لي روكيت ديالي باش نجيب لي دوني ولا نشونجيهم، من بعد انا مبقيتش خدام بالباز دوني ماي اس كيل، وليت خدام بواحد الباز دوني اوراكل. هو اش كيدير من كنكتب انايا داك لي روكيت ديالي في البرودكت ريبوزيتوري ديريكتومون سيمفوني كيمشي للبوان اي ان في كيعرف لا باز دوني مثلا مي اس كيل، كيشد هذاك الشيء اللي انا كرييتو في فورم دو بي اش بي وكيحولو ولا كيدير لي البارسين لماي اس كيل. كانت الباز دوني داتابيز هي اوراكل غادي يحولو لاوراكل، يعني انا كنولي نديرو مره واحده وصالح لكل باز دوني، يعني ماشي الا بدلت لا باز دوني خصني نبدل كاع لي روكي. في الميغراسيون دو لا باز دوني كيكون عندنا الامور فاسيلمون كي يسوفي دو شونجي لو نون دو لا باز دوني تيب ديال لا باز دوني والخدمه كدوز فاسيلمون. شونجيت مثلا الباز دوني لواحد باز دوني اخرى ما نعاودش نكري لي روكيت كاملين ديجا كاينين، كندير ميغريشن في ريجينيريت في الكومبوزر وكيدوزو لي تريتمون لانهم ديجا سون ديجا في، يعني كيولي عندنا لا ريوتيليزاسيون. يعني مثلا بدلت لا باز دوني من ماي اس كيو ال اوراكل ولا الماريا دي بي ما كنبدلش لي روكيت، كان عندي واحد لا باز دوني وكرييت باز دوني واحده اخرى ما كنعاودش نكري لي روكيت. هنا غادي نشوفوا جينيرالمون شنو هي لونتيتي، شنو كيكون فيها. ديما لونتيتي كتبدا بكلاس، مثلا الكلاس هي برودكت لان لونتيتي ديجا سميتها برودكت، وسط منها انا عطيتها نعطيها ثلاثه ديال لي زانفورماسيون. كاين لانفورماسيون الاولى هي الاي دي، وديما لي زانفورماسيون كيكونوا بريفيت، وغنقول لكم علاش ديما بريفيت. ولا بغينا نريكيبيريو لي زانفورماسيون كنريكيبيريوهم فيا لاكسيون جيت، ولا بغينا نشونجيو فيا لاكسيون سيت. هنا هي اروباسك او ار ام اي دي. هاد او ار ام قلنا هي اللي غتسمح لينا كتسمح لنا نجيريو لي زانفو. هادو سون دي زانوتاسيون. كاين او ار ام اي دي او ار ام جينيريت فاليو، يعني هاد الاي دي غيبقى يتزاد اوتوماتيكمون il se génère manuellement. وهنا التيب ديالو سو فورم تيب انتيجر، يعني سو فورم اونتي نعرفو هنايا التيب ديالو انتيجر اللي هو نومبر. والبريفيت اي دي هذا هو لو شون. بالنسبه لثاني شون اللي هو نيم، التيب ديالو سترينغ. سترينغ كتعني 20 كاركتير ولا لونغور 255 كاركتير. ثالث اتريبي اللي هو البرايس.
لو بري، هنا لو نون دو برودوي، هنا لو بري. لو بري حتى هو دو فورم انتيجر.